سلام ويا سلام على هذاك الطبق. يا واش نحكي لكم، على بالي كامل يحبوه، واسهل حاجة frites و escalope panée، tender finger chicken. على بالي ما قستاش، معليش. المهم احنا الصح كاع في الوصفة. انا هذا درتو البارح وعاودتو، وكل اسبوع لازم هذا حاضر في الدار، اسهل ما يكون، وراهو tendance بزاف ناس يشروه fast food، يتباع في les barquettes. سيدتي، عندك بطاطا و escalope، la sauce fromage، شوية حليب، fromage ولا crème liquide، وقريصه تاع الملح. نبداو بالصدر تاعنا تاع الدجاج شرائح، نرمدو كل وحده في الفارينه ومن بعد في البيض، في الاخير la chapelure، خبز مرحي. نقليوهم في الزيت، نحمروهم، ومن جهة واحدة اخرى نقليو les frites. نحكمو البلاطو تاعنا تاع الكغاتا، نحطو les frites من تحت، وهذاك الصدر تاع الدجاج نحكموهم نقطعوهم en tranches كيما les frites، وتستفيهم كامل فوق les frites هذيك اللي درناها من تحت. مازالت لنا غير صلصه الجبن نوجدوها. في كسرونه تحطي الحليب والكريمه وتحطي ال fromage، حركوهم فوق النار avec un fouet ولا مغرفه تاع حطب، تقعدي تحركي حتى داك ال fromage يذوب. الجبن انتي واش عندك ديري، ونحطو قريصه تاع الملح، تخليه يغلي لمدة 4 دقائق. طفي، تنحيه من النار وتفرغيه على كامل ال moule تاعنا، كامل يقيس كامل هذاك الدجاج والبطاطا. شعلي الفرن من الفوق ودخليه يحمر برك، هو طايب ما عنده ما يطيب غير يحمر، وتقدميه لهم، وان شاء الله تاكلوا بالصحه. ونقول لكم صحة فطوركم، واللي يحب كاش وصفه راه حايبها يكتب لي تحت في التعليق، وان شاء الله هذا يكون عجبكم، وماذا بيا ثاني تقولوا لي.